السلام عليكم غزالات. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم مسمنات معمرين بالبصله خضاريه وبالشحمه ديال الكلاوي، مع واحد الاضافة اللي تتخليهم يجيو بنان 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 بزاف. وندوزو المقادير اللي تنحتاجو فيهم: كيلو ديال البصله خضاريه، ملح، بابريكا، خرقوم، سكينجبير، كمون، بزار، عندي راس الحانوت ومعلقة صغيرة ديال الهريسه اختياري، جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون. ونحطهم فوق البوطه حتى تهبط ليا ديك البصله. غادي ندوز ناخذ الزيت اللي غنورق بها المسمن، غنضيف عليها معلقه صغيرة ديال البابريكا. هنا من بعد ما هبطات ليا البصله غادي نحيدها من فوق البوطه ونوضع عليها الشحمه اللي قطعتها طريفات رقاق، جوج معالق ديال المعدنوس، ونحرك الخليط ديالي مزيان ونحطو حتى يبرد. بالنسبة للعجينه انا راه عجنتها قبل وقطعتها وحطيتها باش ترخى ليا، غير تيبرد ليا الخليط ديالي وتنهزها نستعملها. بالنسبة للعجينه ما درتها لكمش في هذا الفيديو لانني حاطه فيديو اخر فيه الطريقة ديال العجينة اللي تجينا ساهله بلا دليك بلا حتى شي حاجة، تقدروا ترجعوا ليه. غادي نخلي لكم ال lien ديالو في صندوق الوصف. هنا تناخذ العجينة ديالي تنقرصها، ما تقرصوهاش رقيقه كيف ما شفتوا، تنقرصوها عادي. تناخذ معلقه ونص ديال الحشوه، وكل وحده دير القياس اللي بغات هي. بغيتيهم عامرين بزاف ديري جوج، بغيتيهم عامرين كيف ما شفتي في الفيديو راه تيجيو عامرين مزيان وما هادوك. كانت المسمنه ديالي وغادي نعاود معكم واحدة اخرى. بالنسبة للتقراص ديال المسمن كاينه هاد الطريقة وكاينه واحد الطريقة واحدة اخرى اللي تقدروا حتى هي تستعملوها. غادي تاخذوا المسمنه ديالكم تقرصوها عادي، مسمنه عادية بحال اللي بتطيبوا المسمن ما معمرش، تتقرصيها وتطويها وتحطيها حتى ترخى، عاد تاخديها وتتقرصيها وتتعمريها وتتعاودي تطويها. بالنسبة للبنات لهاد الطريقة حتى هي راه تقدري ديريها. هذه بالنسبة للبنات اللي خافوا تخرج لهم الحشوه من الجنب ديال المسمنه. اما الطريقة اللي وريتكم انا هي السهلة تجيني. انا دائما في الوصفات ديالي تنحاول ما امكن ناخذ اسهل حاجة وابسط حاجة اللي دغيا بتسربيني وما تخلينيش نبقى واقفة بزاف في الكوزينة. بالنسبة للمكون اللي تيخليهم يجيو بنانين بزاف راه هو راس الحانوت البنات، غير جربوه وردوا عليا الخبار. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave. هنا غادي نقرص العجينة ديالي وغادي نحطها طيب. بالنسبة للطياب راه كاع البنات تيعرفوا ما شاء الله كيفاش يطيبوا، حتى وحده ما غايجي نوريها كيفاش طيب، غير انا هنايا تنضيف لكم بعض الطرق اللي تتكون شوية سهلة اولا تتسرع لينا العملية فقط. بالنسبة لهنايا انايا في الرشان ديال الزيت ما تناخذ واحد الفرشات اللي تندهن بها الوجه ديال المسمنه صافي، ما باقيش تنزيد الزيت. هذيك الزيت اللي دهنت بها واخا تتبان لكم قليله هي فاش تطيب المسمنه باش ما تجيناش كثيرة فيها الزيت وتجينا قهيمه. وبالنسبة للون كيف ما شفتوا راه تيجي احمر وغزال تيشهي كيف ما تتشوفوه في الزنقة. الطريقة اللي تستعملوا الناس ديال المحلات هي اللي استعملت لكم. لهنا نكونوا وجدنا مسمنات ديالي كيف ما شفتوا راه تيجيو رائعين. واللي عجبها الفيديو ما تنساش تشترك، دير لايك وتفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد. ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم ويكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم وتجربوه تحضروه ان شاء الله في مائدة رمضان، علاش لا. واللي جرباتو تخلي ليا في ال commentaire كيفاش جاها. الى فيديو قادم ان شاء الله. Feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my